بدا كيكبر لي هاد الوسخ في وجهي، ولي نحيدو هاد الصباح، نحيدو كنولي beau gosse. A few minutes later. الخير عليكم الخوت. هاد المرة ما عنديش راسي، يلاه فايق هاد المرة. شوف فاقت، وصلت وجهي، حكيت سناني، فطرت اللعيبات. هاي القهوة اللي تحت منا، ديما كيبان لي بنادم كيتقهوى فيها هنايا. اليوم فقت بان لي هاد الجو زوين، قلت والله نمشي اصلا شوف بالجو ولا بلا جو كنفلوغي كنصور اللعيبات، فهمتوا راكم عارفين خوكم full énergie. صافي الكاميرا مزيان. اول حاجة شكرا بزاف على les likes، les commentaires، les abonnés، خصوصا الناس اللي فهمتي تفاعلوا معايا في الفيديو اللي فات ديال ال vlog وعجبكم. وشحال من واحد قال لي الصاد كمل لينا في هذا ال content. خوتي content ديال ال reaction ديال باردين الكتاف، كنكون جالس في البيت كتسيطاب لعيبات هاني مع راسك، ودابا تبقى تجبدوا لنا الصداع نوض فلوغين الدراري عاوتاني ولا. المهم غنحاولوا اليوم انترينيو الظهر. دابا كون كان شي واحد اخر كنت تعصب على هاد الكلاكسون، لا وخسرتي لي الفيديو. شوف ما تكونش بحال عقلية القاطع، الا شي واحد كلاكسون ما خاصكش تعصب. صراحة هاد الجو هذا ديال تمشي دير شي قهوة. اوا خوتي المحجوب وي وي. شوف الدراري كنديروا واحد الهبلة. شوف هليكوبتر هليكوبتر. وصل كتكلاكسوني علينا مالنا اخويا. لا اخويا نهبط لعند هاد خونا هذا. اش اخوتي نهبطوا عند هاد خونا هذا داير لنا الضجيج. فين هو هذا اخويا اللي جالس كيكلاكسوني علينا من الصباح مصدعنا؟ فين هو؟ ها انتم شوف شنو مور دارنا شنو كاين. كاين هنا واحد البار عرفتي في ال week-end كي كيكون، وما يمكنش اصاحبي شحال كيكون عامر. ماشي حتى bar، night club. واحد بعدا حدانا بعدا en face الدار لينا، en face لينا كاين واحد ال night club اخر. المهم العشران واحد القهوة كيعجبني صراحة نمشي نتقهوى فيها. انا نوريكم فين جات. جات في ال parc صراحة حلاوة. انا ولي ندير لكم بحال الفلوغات ديال امال، فيق الصباح كتقاد راسها كتمشي للقهوة. هي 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 هي. عرفتي الدراري واش كاين شي عيد ولا كاين شي هبلة؟ كيبان لي هذوك اللي كيلبسوا ال militaire خارجين بزاف اليوم، ما عرفتش. Anyways والله اخوتي انا ما طالب بزاف، حنا بغينا غير شوية ديال الشمس فهمتي، يقطر يبزقه يبزقه صافي، يا vitamine D اخويا. صراحة شي هذا منظر زوين، الاوراق تتساقط فهمتي ديك. ها راه كان عرفتي في شهر واحد كي كيوليو هاد الشجر، راه صراحة راه بداو كيقراعو، بداو كيخواو كاملين. شوف ولكن واحد المنظر كيولي في شهر 4 فاش يلاه كيكون الخريف، ماشي خريف الربيع، ناري في خربقه الفصول كيكون واحد الجو واعر، كيولي كلشي خضر. داير فيها راسي فلاح، كندوي لكم على الجو، تندوي لكم على الملاحة. حيد عليا راه هي القهوة اللي كنتقهوى فيها فاش كتكون راشقه ليا. يا سلام. لا تا خويا قطعوا الشانطي. واه الشموشات oui. دراري كاين واحد الهبلة تما، هذاك راه دروج اللي كيطلعوا لديك البلاصة. المهم تنوريكم ال view من تما، ولا بلاش اخويا نصدق معيا راسي. عشران كنتسنى تعطيني ال coffee ديالي. داخل صراحة يا جلسه. دراري، هذه القهوة اللي خديت double expresso في normal طوبة في المغرب. عمر صراحة شي قهوة كحلة بردت لي الغدايد هنايا، والو والو زعما. هاد البلاصة اللي كنجي نريح فيها قدامي واحد ال view واعر، كاينه هاد الكليسه في هاد البلاصة وكاينه في الكليسه في الجهة الاخرى قيش عامرة بزاف. صافي فضلت نجلس غير هنا بارك. كتعجبني القهوة انايا نجي نضرب فيها واحد نص ساعة ولا 45 دقيقة الا طولت. كتعجبني قهوة نجي نشرب قهوة خفن زربن صافي غيرها، نوض قضي بلاناتك اللي غتنوض تقضي، فهمتي. دابا ان شاء الله العشران غنمشي للدار وغنمونطي واحد شوية حيت عندي واحد الفيديو ما مونطيتوش، نحاول نمونطيه وصافي نقدر نوجد عليا باش نمشي la salle. المهم العشرة لقيتوني رجعت للدار، ودابا لقيتوني كنمونطي شي شوية الخوت كما كتشوفوا هنايا كنمونطي شوية. donc غنحاول نمونطي شي شوية نقتل الوقت، من موراها نوجد عليا باش نمشي la salle. شحال دابا تقريبا شي الوحدة قل قسمين. المهم لاخت فيه واحد السويعه ولا نص ساعة نشوف على حساب ونتوكل على الله. بدا كيكبر لي هاد الوسخ في وجهي، ولا نحيدو هاد الصباح، نحيدو كنولي beau gosse، well اش داني نطول الشوفه في وجهي. الناس اللي متبعيني في انستغرام راه في اخبارهم الكارثة اللي درت في وجهي. كملوا ال vlog، كملوا اش كملوا ال vlog بوجه اخر. عرفتوا شنو هو هادشي الخوت؟ هادشي الخوت الدجاج. البارح شريت واقيلا شي 4 كيلو ديال الصدر ديال الدجاج وقطعتهم بالعبار. يعني مثلا هنايا كاين 400 غرام، هذه اللي غنستعمل اليوم، وكلهم نفس الشيء. يعني هنا عندي 1 2 3 4 5. هادشي الدراري المدة ديال 5 ايام كاملة، بلاصة ما نبقى كل مرة نجبد دجاج قطع شري. هادي البارح الدراري بديت غير كنقطع عرفتي شنو هو، ودخلت لهم هنايا شوية ديال الخل والحامض كيف ما كتلاحظوا هنايا، فهمتي، باش يطلق الريحة زوينة ما يتزفرش ليا هادشي. شوفوا شنو شريت هنايا، L-carnitine. هاد L-carnitine الخوت كيعاونك باش تحرق الدهون بالزربه، وبالعكس الدهون ديالك فاش كتكون كتريني ديك الشحمه كيحرقها وكيردها as power، يعني الطاقة كتعاونك في la salle وكيحرق لك الدهون بواحد الكمية. مثلا انت غتحرق 400 calories كيعاونك باش تحرق 800، يعني كيسارع في حرق الدهون. فاش تفرجت في les vidéos النص كيقول راه ما كيدير حتى وزه، النص كيقول كيدير خدمته. فاش كتكون انت كتريني اولا كدير ال cardio عاد كيدير خدمته، ماشي تكون جالس كتفرج ليا في شي فيلم عاد باش يدير خدمته. وثاني حاجة خاصك تكون بعدا منظم النظام الغذائي ديالك عاد تستعملو، ماشي انت ما كتاكلش مزيان وتستعملو ويبغي يدير لك شي حاجة. المهم انا غنجربو ونشوف على الله واش هادشي بصح ولا لا، فهمتي. راه اول تجربه عندي، انا مازال حتى ما حليتوش، فهمتوا. واحد من الطرائف اللي وقعوا لي فاش بغيت نمشي نشريه، دابا انا كنقول له L-carnitine fat burner، هو اش كيقول لي؟ carnitine fat burner yeah isn't it، وانايا كندير فيه بحال هكا، فهمتي. ما فهمتوش كيقول. عاود قال لي carnitine fat burner، وانايا عاد فهمت، عاد دخلت لي العقل شنو كيقول. عرفتي جالس كندير فيه بحال هكا. خويا راه عام ونص وانا في هاد البلاد و l'anglais ديالهم مازال ما كتدخليش العقلي. carnitine fat burner isn't it innit mate. خويا واخويا شاد اللغة هادي. 3:28 AM. خوتي واحد الهبلة درتها في فمي عاد دابا، والله ما الخاطري، ماشي في فمي، في ال moustache. انت شو الدم من الصباح وكنمسح فيه. اشرح لكم المسيطاج اخوتي، كنت باغي نطراسيه زلق لي الموس. À part جرحت راسي ماشي مشكل، ولكن شوف الصاط شو المسائل. ويلي ويلي ويلي، هكا نكمل لكم ال vlog. المهم اثناء كنوجد راسنا باش نمشيو la salle، ولكن طبعا ما نترينيوش بحال هكا حشومه، ولكن شحال حالات تفو يا صاحبي، شتي انا نحسنوا هاد المسطى. A few minutes later. عشران الخطة لم تمشي كما ينبغي. قلت اجي نقص شوية، طلع لي وجهي في راسي وانا ندمرو. حيدت كلشي. دابا غنغبر على اليوتيوب. دابا المشكلة هو انه ال vlog يلا غيبدا دابا، يلا غنمشي la salle. كنت هاني شربت pre-workout عوال نخرج من الدار، جيت حدا المراية وهي تبان لي واحد ال moustache عوج، قلت والله تنقادو. شو على حاله؟ إنا لله والدعمة. العشران بلا داك التمرقين الخاوي. دابا جينا نعطيو المعلومات. دابا انا عارف، شوف ال vlog كامل غيبقى بنادم مطلع لي على هاد ال moustache. ما علينا، الحطه ضربنا عليكم اليوم. Donc اليوم الخوت غادي نترينيو الظهر. اول خدمة الظهر كنخدمها بال pull-up body weight، فهمتي، كنعاون بالجسم ديالي. عارف دابا كتجيني ال barre fixe صعيبة، حيتاش راه شحال هادي ما خدمتهاش، راه اول خدمة ليا من مده هادي. ان شاء الله الحاجة باش كتبقى تولف عليها كتجيك ساهله. سالينا الخوت من هذه، صراحة هلكتني. دابا غادي ندوزو ال barbell row، غنوريكم كيفاش كتخدم. نمشيو نخدموه ليه. كيفاش اشيري اش باغي دير؟ انا بغيت نملط بحالك اخاي، حق الله. هذا الشيء اللي وقع لي غير غلط اليوم. شي نهار ربيت اللحية وانا هاد ال moustache عندي. لا خويا، لا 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 ما تحيدوش، لا خويا. شوف حالتي كي دايرة، شوف حالتي كي دايرة. شنو وقع لك؟ واش خاطفين؟ خاطفين ندير شي اشارة بحال هكا. ندير شي اشارة خويا، بس عليك. مزيان، امورك طيبة؟ طيب زيد عمر. ويلا السيري الاول سخن. شوف لي بعدا الخدمة الصحيحة عندي. كيفاش؟ تحرك هاي ما كتطلعش بها. شنو خاصني نزيد نطلع؟ جيت خدام. طلع طلع بظهرك، انت كدير هاك. خاصك تطلع بظهرك. هاي نشوف. جربها غادي تحس بظهرك. والله يرحم ويلي على هاد المعلومة. بلاتي. شوية. وملي تكون خدام ما تطلعش هكا عاد تهز، خلي ظهرك هكا. بحال دابا في الخاوي هاك تبقى مع راسك هكاك عاد هكا بس. العشران شكرا لاي واحد في la salle كيبان ليه شي واحد كيخدم شي خدمة عوجو كيمشي كيعاونو باش يخدم خدمة صحيحه. الا شي واحد يلاه كيتعلم ولا كيخدم خدمة عوجه عاونو. دابا مزيان معلم، هذا مزيان. 20 كيلو 600. دراري straps اللي كنجيب معايا نسيتهم، والدري عشيري عطاني هادو. المهم هادو راه كيعاونوا بزاف الصاد، فاش كيعياو لك يديك كتولي تجبد غير بهادي. عشان سالت الخدمة الأولى اللي هي هادي، والله سهلكاتني يا صاحبي، عياتني يا صاحبي. 40 كيلو نقولوا 60 كيلو، فهمتي، نحسبوا لبرا. لا اخويا نشوف الخدمة الجاية شنو عندي. الخدمة الماجيه لخوتي غنخدم هاد lat pull down اللي هي هاد الخدمة هادي، وال machine الاخرى كيبان لي راها عامرة فيها واحد ختنا. I've never done more than 60. I genuinely think I've squatted more than 60. Not because I couldn't, but I just never tried. Yeah. I was just scared. Put them on really low. Get so lost. That was a lot easier like do mine move slow down? It does, yeah. It gives you some pushing. When I was doing it, I was concentrating on 5, then 9%. خوتي ساليت من هاد ال movement ونوريكم شحال كنت خدام. 82 كيلو، داكشي علاش كنت كنتعصر معاها. عشان خوت في ال prime ديالي في la salle هاد ال movement هادي كنت كنخدمها بالبوا كامل اللي كاين في la salle. غنخلي لكم la vidéo وما كنتش كنزرب عليها، كنخدم خدمة بشوية، فهمتوا؟ المهم دابا نمشيو ندوزو لخدمة اخرى. البطال تريناج. العشرة الخدمة اللي غنخدم دابا واللي هي dumbbell curl، اللي هي كتخلي الكودات ديالك هكا لاصقين، كتهبط وتطلع بلا ما تحرك les coudes ديالك. ما تجي تقول لي في كومونتيرات 10 كيلو سخفاتك، نجربها. شباب j'aime و commentaire و subscribes، ديروا له subscribe. الشباب عافاكم. ديروا له راه مسكين، راه ما عندوش، راه عنده غير مليون، راه بغى غير مليون هي اللي كاينه. مليون. 10 كيلو هلكاتني وحقر. واو واو واو. اصدقاء الخدمة الجاية غنخدم هادي، wait غنخدمو دابا الدراري hammer curl، غنوريكم كيفاش كتخدم. هي صراحة نفس الخدمة، غير قبيلات كنا كنجرو هكا، دابا غنجرو جنب، فهمتوا الدراري؟ voilà. العشرة هاد السيمانة هادي انا مركز على ال cardio اكثر ما مركز على حمل الاثقال، يعني مورا هاد ال série هادي ديال ال biceps غادي نمشي ندير واحد نص ساعة ال cardio هاد المرة هادي، فهمتوا الدراري؟ دابا حيت بديت باغي نشف داكشي علاش. خوت بركة عليا من الحديد، كيف قلت لكم هاد السيمانة غنركز على ال cardio. المهم او كيف العادة الدراري كندير ال max في ال incline، فهمتي بحال كتمشى في عقبه. speed الخوت كنخليها 3.5 لمدة ربع ساعة، هاد المرة هادي غادي نديرو نص ساعة. ايوا لا لا نسيت speed، ناري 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 صافي. كيف قلت لكم العشرة انا هاد السيمانة هادي غنركز اكثر على ال cardio اكثر ما غادي نركز على الحديد، داكشي علاش كتشوفوني كنخدم غير شي 5 د الخدمات، 3 ديال الظهر، 2 biceps، فهمتوا الدراري؟ هادشي اللي كاين. المهم العشران من هنا لواحد نص ساعة نتشوفوا. ما عرفتش الخوت واش ناقلين هنايا الماتش ولا لا، ما عرفتش، محال. نشوفوا شي beIN Sport ولا شي لعيبة. لا لا محال واش يكون. اما في اللي نقلب راه كيكونوا هنا الماتش منقول. Anyways هاي تفرج فيلم. حيد اخويا حيد، رد لي هاد البلاصة، مازال لي 22 دقيقة. اصدقاء قربت نسالي، بقات لي تقريبا 4 دقائق ونسالي. واه نص ساعة حلاوة. اصدقاء قربت نكمل 30 دقيقة. شوف تقريبا علينا 1000 كالوري الخوت. هاي العشران، 5 4 3 2 1. بارك عليا. لاحظت واحد الحاجة، ما كنعرقش من وجهي في اخباركم اخويا، حتى هذا وجهي عرقوا منه الناس. نمشي بحال هادشي والله تنشفت، يبست. بارك عليا الدراري. اصدقاء عدنا من جديد، لقيتوني هنا كنطيب روز دجاج. العكر فوق الخنونه هي اللي درت دابا، فهمتي؟ زعما قديت شعري باش فهمتي يمشي l'attention ديالكم للشعر عندي، ما يمشيش باغي تعرفوا اللمسة السحريه ديالي في الطياب، عرفتي شنو هي؟ كنشد الماء ديال les pâtes هو اللي كنكمل به الطياب. مرحلة التذوق، ناري ناري ناري. ووو اللي بنان ليا الطياب هو الثومه والحامض، واعر. غنوريكم واحد اللمسة سحريه واعرة في الطياب. فاش كنشوف الروز ديالي قرب يطيب، صافي قربت نطفي عليه 2 دقائق قبل، شوف شنو كندير، نزيدو الماء. وها فين كاينه اللمسة السحريه، خضروات شي بلا هادو ما بحال ما درتي والو. ها هما الدراري، حيت هادو اصلا déjà كنشريوهم طايبين. ها هي الميكا الخوت كيفاش كتباع عندنا داكشي هنايا، كيكون مكونجولي، شو كيفاش كتجي صافي. وكنديرها تقريبا نشوف هادشي بدا كيبقبق عاوتاني وغنطفي على كلشي. تبارك الله الناس اللي كيسهروا الجمالية ديال ها هي الوجبة خوتي. انا ما كنتصرش عليا الماعن والطباصل، انا ناكل فوق المقله، فهمتي؟ نيت ناخذ البنه ديال المقله دايزه عواشر. كنتفرجوا of course في vlog اللي لاح طه ايسو. واحد النهار دايز ما لقيتهمش. اقسم بالله كيصايبوا كيقولوا والو، ما كنتصرش عليا الماكلة. الدراري لقيتوني كنتفرج في ال vlog ديال طه ايسو بورش، يا سلام، الله يرزقنا ما احسن يا ربي. والله تا شوف طه كيدير فيديوهات زوينين، كتحس به انسان طيب، فهمتي؟ يستاهل ما اكثر. هادشي واعر واعر واعر. ان شاء الله غنجيبوها. قصيص ساليتو vlog ها هو، نشوف لك هاد المجحوم. ايوي nice. بروتين، خضرة، شوية ديال شوية ال carb، حاط 2 خبزات. المهم العشرة وعلى كماره يا صاحبي. شوف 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 ها اخوان، امجن vlog هو هذا صورته في حياتي. البداية ال vlog كانت كماره، دابا ولات كماره خوتي. هذا موضوع بوحدو نوريكم. ها شو شحال ديال المجاحم تجمعوا هنا، شوف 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 شوف. ايوا كان معكم ايمن قوارطي. دابا ندوي شوية sérieux. الفيديو الجاي ان شاء الله الخوت غادي ندير حصة ديال الرجلين. شحال وانا صراحة انا براسي وشحال وانا كنتسنى حصة ديال الرجلين ندير لكم عليها في شي فيديو. هادشي اللي كاين الخوت، كنبغيكم بزاف، تهلاو في راسكم، bye.